السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنحط لكم، بلاتي ولي يجي اللعبة حيده. اليوم ان شاء الله غنحط لكم واحد الفيديو ديال واحد الدار زوينة وغزاله تبارك الله ومصلوحه، كلشي فيها هو هذاك، لا الوريقات لا المسائل ديالها كلهم ناضيين. بسم الله على بركة الله. ان شاء الله في هذا الفيديو اليوم نعطيكم جميع المعلومات والتفاصيل وكذلك الرقم ديال مولات الدار باش تواصلوا معاها مباشرة. وبغيتكم تصنتوا مزيان لهاد الهضرة اللي غادي نقول لكم. بالنسبة للناس، اول حاجة اللي كتقلب على appartement في مراكش كتواصل معايا وكتقول لك بغينا appartement ب 50 و 60 مليون، يعني ملي كتوصلي لهذا الثمن هذا ديال 60 مليون في appartement كيقول لك راه بغينا غير فين نحطوا حوايجنا اذا جينا او ليلة نزلنا لمراكش. فمن الاحسن زيتي واحد شوية، وراه عطا الله ميزات وعطا الله ديور كاع هكايا طالعين، كتلقاي فيها deux étages ولا 3 étages في مراكش، حسن لك من appartement دايرة كدا و60 مليون. هذا ما كنهضرش على اللي بغى يستقر مثلا دائما اولا بيجي السكنة قريبه ليه الخدمة ولا عاجبو الموقع. كنهضر على الناس اللي كتواصل معايا وكتقول لك بغينا غير فين نحطوا حوايجنا الا نزلنا لمراكش. راه من الاحسن الانسان، المهم كل والذوق ديالو. انا غير بغيت نقول لكم على حسب هذا الفيديو هذا الانسان يتصنت ويدي فكرة، حتى الا ما بغيتيش تشري تكون عندك واحد الفكرة بعدا على الاقل في دماغك. ونزيد حتى الناس اللي ما كتكونش عندهم وكان كيتمناو يكون عندهم السكن ديالهم، فاليوم راه ما كاينش وغدا راه غادي يكون ان شاء الله. المهم الارزاق دائما بيد الله سبحانه وتعالى. فخذ فكرة وتصنت الفيديو، وما تنسونيش من like وال partage، واللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك فيها وفعل زر الجرس باش توصلوا كل حاجة اللي هي جديدة. واولا كنعتذروا على التصوير لانه التصوير déjà صيفط ليا انا الفيديو فاش كنصور بالعرض، تصويره صيفطوا ليا مالين الدار. المهم ماشي مشكل. بالنسبة لهاد الدار اللي كن partager معكم اليوم، فهاد الدار هادي راه فيها 104 ديال ال mètre carré، وبالبالكونات فيها 120 متر. فيها لتحت بارتما كبيرة، يعني لتحت بارتما كبيرة ومصلوحه زوينة تبارك الله، والفوق كاينين جوج بارتمات على ما كتقول مولاتها. بالنسبة لهاد الدار هادي فراه بغات تبيعها وهي راه ملك، وكتقول هي جات في الواحد سيدي ابراهيم في طريق بالعقيد، وبالضبط حدا لوطيلات ديال المشوي وسونغو، يعني في مدينة مراكش، كتواجد في مدينة مراكش. الدار زوينة تبارك الله على ما كتشوفوا معايا في الفيديو، فراه مصلوحه والبلاصه حتى هي راه غزاله تبارك الله. بالنسبة للرقم ديال صاحبه هاد الدار هادي راه غادي تهزوه من صندوق الوصف، تواصلوا معاه مباشرة. والرقم ديالنا ديال الواتساب الا بغيتو تبارطاجيو العقارات ديالكم فهزوا الرقم ديالنا، الا بغيتو تصيفطوا لنا الشغل ديالكم راه كاين الرقم ديالنا ديال الواتساب تمايا. والرقم ديال السيدة غادي نحاول نخلي لكم في العنوان ديال الفيديو، وغادي نخلي لكم كذلك في صندوق الوصف. اذا تبعوا معايا الدار فراه هي هادي كي كتقول هي راه البلاصة زوينة والدار راها مصلوحه، يعني زوينة وكاين باقي فين تزيد الا بغيتي تبني وداكشي، راه كاين باقي فين تزيد. السطح تبارك الله ما شاء الله كبير، كلشي غادي تشوفوه معايا هنا. بالنسبة للثمن، الناس اللي كتكون مزروبه وكتبغي تعرف الثمن فانا غنقول لكم دابا الثمن ديال هاد الدار هادي كتقول فيها مولاتها 80 مليون. تواصلوا معاها، بغات تنقص لكم، بغيتو تفاهموا ما نزيدكم غير الخير من عندي. هادشي اللي كاين. باقي بغيتو تعرفوا شي حاجة اخرى طبيعة الحال تواصلوا معاها ولا تواصلوا معايا بحال ما كاين حتى شي مشكل. الدار ها هي هادي كيف ما كتشوفوا معايا، قلت لكم راه فيها لتحت المهم لتحت فيها دويره كبيرة، والفوق راه فيها ابارتمات. وكنتمنى الله يخليكم الاخوان ديرنا تعليق زوين و like وبارطاجيو. بالنسبة للناس اللي عندها مواقع التواصل الاجتماعي بارطاجيو الفيديو راه ما كاين حتى شي مشكل. كذلك بارطاجيو حتى الرقم ديال الهاتف ديالها، الانسان راه كيتعاون كيف ما هي محتاجه انها تبيعها، فراه كاينين ناس اخرين محتاجين انهم يلقاو بحال هاد العقارات هادو او لا يشري ولا هذا. المهم كنتمناو الخير للجميع، هادشي اللي كاين. انا دائما غير ما تنساونيش من هذيك البصيمه ودوك التعليقات الزوينين ديالكم. وراه ان شاء الله راه كاين الجديد هاد الايامات. وبالنسبة للناس اللي كتسولني. المهم نعاود لكم التفاصيل ديال الدار. قلت لكم في الواحد سيدي ابراهيم، طريق بلاكيد، جات بالضبط حدا لوطيلات المشوي وسونغو، كلوب سونغو، حدا لمياء معروفة هنايا، حدا لمياء. والدار كي قلت لكم راه فيها 104 المتر carré، وبالبالكونات فيها 120 تقريبا. مولاتها طالبه فيها 80 مليون، اكيد غتكون قابله للنقاش. الرقم راه قدامكم امام الشاشة، كاين في العنوان ديال الفيديو. عافاك سمعي اش غنقول لك، بعدي على هذا ومن دابا صافي. واخا دابا خلينا نبداو من الاول، من السؤال اللي ما جاوبتينيش عليه. منين كتعرف هذاك الراجل عطاك؟ ما.